السلام عليكم اخوي. اخوي لازمك مفصل؟ انت فصل؟ لك معلم انا في لك بقص، ايش بدك بقص انا اخوي؟ تعال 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 شوف شغلك، تعال تعال شوف شغلك. يلا يا رب. هيا بس ضل الاجرين اخوي. لك كيف عندي بالك خراب بيتي انت؟ لك ايش هاد؟ اخوي بنطلون ايش هاد؟ لك هي ورشة كراسي عم تقصص لي بناطرين؟ لك ليه ما قلت لي كراسي؟ اخوي انا مبالي بناطرين. لا عندي بالك، لك هي من اوروبا جيبها لقماشة، لك ما في غيرها. اخوي هي سقط سقط كبيتها. ايوه فيها دولي. مال حرام لانه عم تكب ايه كبهم كبهم كلهم، مال حرام لانه. بس يلا ما صار شيء يا اخوي، يلا ها جيب القصة، نزل لي قصة، جيب لي قماش. جيب لي ما جيب لك، وين رحت بالقماش ما حطيتهم؟ لك هدول الكب نسيب اياهم، اعطيني اعطيني جيب لي قماش. تمام. هذا الشيء ابن عمي دقيقة، الجلد ابيض دقيقة ابن عمي دقيقة. الله بصل لك اياه مترين متر. ايش بدك اياه هذا؟ كراسي؟ لسه داقي شغلك عندي، روح قولي هاب جنات تلي فيه، روح اطلع من ورشة اطلع. لا لا امرك امرك ابن عمي، لك طول بالك. ايش هذا؟ يا الله خبز؟ معلم لازمك خبز؟ لا لا اترك الخبز، الخبز اتركه اتركه.